بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم خير معلم، علمت بالقلم القرون الأولى، أخرجت هذا العقل من ظلماته، هديته النور المبين سبيلا، أرسلت بالتوراة موسى مرشدا، وابن البتول فعلم الإنجيل، وفجرت ينبوع البيان محمدا، فسقى الحديث وناول التنزيل. أسبحك يا الله واستغفرك واستهديك، وأصلي على نبيك المختار وعلى آله وصحبه الأخيار، وبعد. الحضور جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم بكل ما هو ممتع ومبدع، وأهلا ومرحبا بكم معنا في هذا اللقاء الإبداعي الذي يحمل عنوان تجارب ناجحة في الإبداع. ضيفنا أو مدربنا أو ابن محافظتنا شرورة الذي نشرف بإلقائه في فرع الجامعة في هذا اليوم البهي هو المهندس سعود بن صالح بن سالم بن إسحاق الصيعري. يحمل درجة الماجستير في الهندسة الصناعية تخصص الإدارة الهندسية، وكانت هذه الدرجة العلمية قد سبقت بدرجة البكالوريوس في هندسة الطيران تخصص تصميم الطائرات الحربية المقاتلة والمدنية نفاذة، وهو مصمم أول طائرة سعودية مأهولة براكبين. لن أطيل في هذا المقام، بل سأقدم المدرب ليقدم لنا خلاصة تجربته في الإبداع والمبدعين، فليتفضل مشكورا مجموعا. سيدنا محمد عليه الصلاة وأتم التسليم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة وأتم التسليم. اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، انك على كل شيء قدير. الحمد لله فاطر السماوات والارض، الحمد لله الذي عافانا في ابداننا وعافانا في اسماعنا وفي ابصارنا. اللهم ما اصبح بنا من نعمه او باحد من خلقك فمنك وحدك، لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الحمد لله على ان التقينا في هذا اللقاء الجميل، في هذه الساعه الجميله، وفي هذا المكان الرائع، ونحن بصحة وعافية وأمان ونعم نحمد الله سبحانه وتعالى عليها. حياكم الله وبياكم في هذا اللقاء العلمي الجميل، وفي هذه الساعة الجميلة نتبادل المعرفة والمعلومات في قصص من تجارب ناجحة. حياكم الله في رحلة الإبداع. نبحر بإذن الله تعالى في رحلة الإبداع بمشاركاتكم ومداخلاتكم وأسئلتكم الجميلة، ووجود هؤلاء الرجال هو دلالة على وجود الإبداع، فهنيئا لهذه الجامعة بهؤلاء القادة. حقيقة أحب أن أعرفكم عن نفسي. أنا ابنكم وأخوكم سعود بن إسحاق الصيعري، حاصل على درجة الماجستير في الهندسة الصناعية ودرجة البكالوريوس في هندسة الطيران، متخصص في تصميم الطائرات الحربية المقاتلة والنفاثة. العديد من العضويات والمميزات التي توهي توفيق الله سبحانه وتعالى فقط، لأن فيها لا حول ولا قوة، لكن ما أفخر فيه وما أتميز فيه وما أحمله وسام على صدري وأحمله شرف أفتخر فيه أن أقف أمام هؤلاء الرجال، وأن أقف أمام كل ما قدمنا فهو في كفة، ووقوفي أمامكم في هذا الصرح العلمي هذا بحد ذاته فخر وشرف لي أحظى فيه أن أقف أمام هؤلاء القادة. بإذن الله تعالى بسواعدكم تبنى الأمم، وبسواعدكم بإذن الله تعالى تستنهض الهمم، فلله دركم ما أروعكم من رجال. وقبل أن أبدأ، سئل مهاتير محمد عن نجاح التجربة الماليزية، فقال: ما سر نجاح هذه التجربة الماليزية؟ أجاب: هو التدريب وورش العمل والمحاضرات والندوات واللقاءات. فكانت هذه سبب تميز التجربة الماليزية
حسب ما أفاد مهاتير محمد. وإذا ذكرنا هؤلاء الأشياء نقترن مباشرة معها التطوير. فورش العمل والتدريب واللقاءات لم تعد طرفا فكريا هذه الأيام، بل أصبحت مطلب. ووجودكم في هذا المكان هو بحد ذاته داعم كبير، لأن الله بإذن الله تعالى سواعد هذه الوطن وسواعد هذا البلد المبارك أن ينهض بمشاريعه الإبداعية. راح أتكلم بإذن الله تعالى عن 3 نقاط رئيسية. لكن قبل ذلك لعلي أوجه رسالة شكر، ولعلي أقسم هذه الرسالة إلى 3 أقسام. الرسالة الأولى هي رسالة لجامعة جيزان ممثلة في فرع شروره، فلهم منا كل الشكر ولهم من. أنا قلت إيش؟ جيزان؟ ترى هذه رابع مرة. والله رابع مرة، في كل دورة أجي أقول للجيزان، فالمعذرة. ترى هو النون والزاء والجيم لكن نطير. فممثل في جامعة نجران ممثلة في فرع شروره على ما قدموه في تسهيل وتيسير مثل هذه البرامج حقيقة التي يفخر فيها الوطن ونفخر فيها. فلهم منا كل الشكر ولهم منا كل التقدير ولهم منا كل الولاء والاحترام على ما قدموا. حقيقة جهد مبارك، وأنا أعلم الجهد الذي بذل في نجاح مثل هذه الملتقيات. حقيقة لا نملك لهم إلا الدعاء، ونحيل أمرهم إلى الله فهو خير مكافئ ونكافئهم. الرسالة الثانية هي لأبناء هذه المحافظة، هي لأبناء هذه الجامعة، ولكم أنتم أيها الحضور. شكرا على حضوركم وشكرا على تفاعلكم، ووجودكم هو حقيقة دعم وحماس لمثل هذه البرامج. الرسالة الثالثة لإخوان المنظمين، نشكرهم على ما قدموا ويقدمون في هذا البرنامج وبرامج ثانية أخرى. جامعة نجران سجلها فيديو عشان لا نسمع. ترى هذه رابع مرة كلم الدكتور محمد الشيري ويقول له والله جامعة جيزان فرع شروره قدمت تميز، رد علي نجران ووجه أحمر. فالوجه الأحمر هذا شوية جميل جدا، لكن نقول جامعة معذرة والله اللي من السفر جاي، كنت في اليابان وعلى الرياض وعلى جدة وعليكم فشوية لكن لماذا نحن هنا؟ احنا هنا في هذه الساعة الجميلة راح أتكلم عن 3 أشياء مهمة. راح يكون اللقاء الخفيف الجميل الرائع المبدع في 3 نقاط، راح ألخصها في 3 محاور. فالإبداع لا يمكن أن يغطى في يوم أو يومين، فهو عالم وهو بحر والتجارب كثيرة جدا، وأنا أعلم أن الموجودين هنا عندهم مبدعين قدموا نجاحات مبدعة وهم كانوا هذا المسرح. ولكن راح أركز على 3 أشياء. راح أتحدث مدخل خفيف عن الابتكار والإبداع، راح نشوف بعض الإحصائيات الخفيفة، ثم راح أتكلم عن تجربتي الشخصية في مجال الإبداع والابتكار، ثم راح أتطرق لشيء كيف أبدع أو كيف أتحرك في هذا المجال لكي أكون من ضمن ركب المبدعين والمتألقين. لذلك احنا في هذا اللقاء راح نبدأ الآن في مدخل خفيف جدا بسيط مبدع عن ما هو الإبداع وما هو الابتكار وآلية الابتكار. لكن قبل أن نبدأ نبحث في هذا العلم أبغى أتفق اتفاقيات مع الجميع. الاتفاقيات هذه ليست فقط من أجل الدولة، وليست فقط من أجل المحاضر أو المؤدب، وليست فقط من أجل أي أمر، لكن هي من أجلك أنت وأنا. لا بد أن نتفق جميعا أن النجاح في عالم الإبداع هو رحلة وليس محطة. مجرد تحقيق حلم معين أو هدف معين لا يعني أني وصلت قمة النجاح. النجاح رحلة، ولا بد أن نشمر السواعد ونخوض رحلة النجاح وإحنا مبتسمين سعيدين جدا. وعن طار الابتسامة، كنت في جامعة جيزان، هذا يعنيها المرة، فذكرنا كلمة الابتسامة، فواحد ترجمها لي بالعربي، فترجم لبعض الحضور فقال الابتسامة معناها مزحتم، أو لا مكشر معناها مزحتم. فالابتسامة مطلب رئيسي جدا، لذلك لا بد أن نتفق الآن أن النجاح هو رحلة وليس محطة. الاتفاق الثاني المهم، لا بد من اللحظة هذه، وأنا متأكد أن الجميع
أحدث هذا الأمر، أن كل شخص مننا هو شخص ذو همة وصاحب همة وصاحب طموح وصاحب قيادة ورؤية مستقبلية وعنده هدف ورسالة في الحياة. لذلك من الأمور المهمة أن نحدث الآن أن نكون صاحب طموح عالي وصاحب همة وصاحب إرادة وصاحب قيادة وصاحب تغيير إيجابي للأفضل. والاتفاق الثالث والأخير، لا بد الشخص أن يكون واثق من النفس. مجرد ما تأتي للمنبر وتتحدث عن تجاربك لا بد أن تكون واثق عن نفسك. مجرد دخولك عالم الابداع او البحث العلمي او اي مجال لا بد ان تكون شخص واثق من نفسك. ما يميز الشخص الواثق مقرونه بالمبادره، فلا بد ان يكون شخص مبادر. وراح اعرض بعض القصص والتجارب على لقضيه المبادره والشخص الواثق. ابدا بقصه جميله جدا حصلت لي، انا اسميها قصه مأساويه لكن الحمد لله اصبحت قصه نجاح. كنت في عام 2006 في معرض ابتكار في الرياض، كان تحت رعاية الملك عبد الله بن عبد العزيز الله يرحمه تلك الأيام. عرضت ابتكارات 3-4 ابتكارات، راح أتحدث عن هذه الابتكارات. فوجئت بطالب عمره 9 سنوات جاني وقال لي أستاذ أبغى رقم جوالك. لا شعوريا أعطيته رقم جوالي ومشيت. ثاني يوم انتهى المعرض، رجعت جدة وإذ باتصال يتصل. السلام عليكم. وعليكم السلام. استاذ سعود؟ نعم معك استاذ سعود. من معي؟ قال معك عبد الرحمن. حياك الله عبد الرحمن. قال انا شخص مبدع. قلت ممتاز. قال انا شخص عندي اختراع. قلت له رائع. قال انا شخص عندي ابتكار، اذا اطلقت هذا الابتكار راح يغير مجرى التاريخ وراح ينقل الامه من نقطه الى نقطه وراح يعيد العزه والمجد. قام يتكلم وانا كنت جالس قلت الله اكبر الله اكبر. تكلم عن الابتكار اللي عنده كأنه وهو عمره تقريبا 9 سنوات. تكلم عن الابتكار كأنه رجل يعني على قولهم جاي من الأمر. فسألته سؤال بديهي زي أي أحد من الحضور الآن، إيش ابتكارك؟ قال لي جبت قطعة خشب وحطيت فيها 4 كفرات ولما دفيتها صارت تمشي وصارت سيارة بالخشب. قلت له بس؟ قال لي بس كذا هذا اللي راح ينقل الامه ويغير التاريخ؟ قال لي نعم. عندها ايقنت قرارين، وقع في نفس القرارين، اما ان يقول انت والله الاختراع من جهه وانت من جهه، او اقول ان هذا اختراعك راح يغير مجرى التاريخ. ما في الا هذا القرارين. فتعاليت وقلت له والله اختراعك هذا راح يرى النور قريبا، لانه الزمن هذا في السوق الان روح اي معرض سيارات اتحداك تلقى سياره بالخشب. ما في سياره بالخشب. قال لي والله يا استاذ. قلت له والله. جاي يبغى يفرح كذا يعني يقول هي كذا يبغى يفرح، لكن قالها بصوت هادي جدا. فانا سالت السؤال هذا، قلت ليش ما يعني هادي الصوت؟ قال لان ابوي، وهنا درس في التربيه مهم جدا، قال لان ابوي جيت وقلت له هذه الفكره فقال لي يا عبد الرحمن بالله عليك تبغى تقنعني ان وجهك وجه اختراعات؟ بالله عليك يا عبد الرحمن تبغى تقنعني ان انت راح تغير مجرى التاريخ؟ اقول روح مدرستك الله يجزاك خير وحل واجباتك. الاختراع وين وانت وين؟ الاختراع من جنبها وانت من جنبها. قال نزل علي بكلمات دمرتني. هذا كلام الولد الحين، هذا بالتليفون. تواصلت مع الولد 3 سنوات إلى 4 سنوات. والله طول ال4 سنوات هو يكلمني بالسر، يا إما تحت سرير، يا إما في الدولاب، يا إما في الشارع، إلى درجة أنه وقع في نفس الخوف. ما ينفع الكلام هذا، لكني شعرت بمسؤولية الأمانة، إما أن أتحمل هذا الأمر أو لا. فتوافت 4 سنوات بس وانا فقط شغال. انت مبدع، انت رائع، نعم، كل ما يعطيني فكره ممتاز، لكن لو نسوي كذا ايش رايك؟ لو نعمل كذا ايش رايك؟ اعطيته بعض الكتب، اعطيته بعض القطع في الالكترونيات، بديت اعطيه. الرجل الان عنده 3 مراحل اختراع.
ما علمت اي شيء، فقط كنت شغال في الجانب الدعم النفسي الايجابي فقط. بعد فتره استضاف الكابتن صالح العريض في برنامج مواهب الافكار بحكم انه طفل مبتكر، واصبح يقدم برامج في قناه مواهب الافكار للطلاب. الان مبتعث يكمل اعتقد هندسه طيران في امريكا. دخل هندسه الطيران عشان مهندس طيران، قلت له يا اخي خذ شيء ثاني، قال لي ابغى مهندس طيران. يدق علي يكلمني يقول لي يا باشمهندس العجيب مو هنا، العجيب اجاني ابوي يدخل علي يقول لي يا عبد الرحمن ايش عندك اختراع تعطينا المره هذه؟ عبد الرحمن خذ هذه 2000 سوي لي اي حاجه. لان الرجل اصبح الان الاب يفتخر في المجلس، والله انا ولدي عنده 3 مواد اختراع، انا ولدي عنده كذا عنده كذا. لذلك الايجاب والثقه في النفس مطلب مهم لاي شخص يخش مجال الابتكار العلمي. أبسأل سؤال عن الجائزة، جائزة مالية، احنا الحظوظ. اسم السؤال من لدي. بعرض 3 حاجات، مين عنده هذه الأشياء؟ واحدة منها أو كلها. الحاجة الأولى، مين عنده هذا الجوال يستخدمه إلى الآن؟ كذا يستخدمه في البيت، خصوصا الأزرق اللي على اليمين. ها؟ كيف؟ لا الجوال النوكيا الإريكسون القديم. ما في أحد يستخدم هذا؟ ها؟ مع ها؟ الإريكسون القديم، الإريكسون القديم. الله، وين الدكتور؟ دكتور عبد الظاهر، الإريكسون القديم، الإريكسون اللي على اليمين. هو طيب مين الآن يستخدم الآلة الحاسبة هذه؟ مين يستخدم الآلة الحاسبة هذه الآن؟ ها؟ مين يستخدم الآلة الحاسبة هذه الآن؟ في البيت ولا في ما هي موجودة؟ هذه آلة حاسبة. هذه تستخدمها إلى الآن؟ عندي والله نفسها بالضبط، الخشب الأرقام. في خشب؟ خشب مثلها بالسؤال. مش خشب. طيب مين الآن إذا راح البيت في الوقت الراحة يستمتع بالأتاري؟ هذا النوع يستمتع بالأتاري بهذا النوع. إيش معنى هذا الكلام؟ ليش هذا كله ما هو موجود؟ من احنا كنا هذيك الايام كان الاتاري صيحه في عالم الابداع. الان وين؟ الان اصبحت الجوالات فيها العاب كمبيوتر. هذه معناها ان احنا الان نعيش في زمن متسارع، زمن متطور، زمن عجله متتاليه، لا بد ان نلحق ركب الابداع وركب البحث العلمي وركب الامور الابداعيه جدا لكي نلحق. اذا هذا الان فما بالك المستقبل؟ كيف يتطور؟ ما كان يتوقع ان يكون في سكوتر هذا اللي نشوف عليه. عندي دكتور في الهندسه قال انا بشتري سكوتر، بديت عشان اروح في المحاضرات. الان اصبحت بدات انقاذ خاصه على شكل طائره. والامور جايه كل ما تتسارع الى الافضل. لذلك في علم الابداع في القرن ال19 والقرن ال20 والقرن ال21، احنا في القرن ال21. في القرن ال19 تميز هذا القرن انه يشجعون المخترعين. انه التشجيع المخترع وحث المخترع انه والله لا بد ان نخترع. في القرن العشرين اصبحت التشجيع لحمايه المؤسسات بدون ما يكون والله المخترع فلان، بدون ذكر اسماء. لكن انا ايقن الان انه لا بد ان يكون في شيء يسمونه ملكيه فكريه. يعني اذا في عندي اختراع معين لابد ان هذا الاختراع يوثق باسمي ويكون فيه حقوق الفكريه. لذلك الدوله وجميع التوجهات الان تدعم الحقوق الفكريه هذه. لذلك تجد في الجامعات انه في جهه تدعم رياده الاعمال وجهه تدعم الحقوق الفكريه هذه. ايضا الامر المهم جدا انه الاختراع والابداع. الاختراع انه يجيب شيء مو موجود وحل مشاكل وحل اشياء
وحل أمور كان ممكن إنها ما هي موجودة، ونذكر عليها بعض الأمثلة. في إحصائية جميلة جدا تقول إن من 80 إلى 90% في الدول العربية المتقدمين للاختراعات هم أفراد وأشخاص ومهندسين. لكن في 80 إلى 90% من الدول الصناعية هم عبارة عن شركات ومؤسسات. ليش الفرق؟ ليش الفرق في الأفراد من الفرق في الشركات والمؤسسات والمصانع؟ لذلك الشركات الكبيرة مثلا الشركات الكبيرة تلقى فيها شيء يسمونه R&D Research and Development اللي هو التطوير والبحث. لا بد أن يكون عندهم مجال التطوير والبحث لأي منتج. لأي منتج لا بد أن يكون فيه التطوير والبحث في هذا الأمر. الاختراع والابتكار والمؤسسات اللي في هذا المجال ما يجي بالصدفة ولا يجي لحظة، يجي بعد همة وبعد متابعة وبعد جهد وبعد تميز وعناء في هذا المجال. أبى أتكلم الآن أدخل عن تجربتي الشخصية. إيش أنا سويت؟ فهي توفيق الله سبحانه وتعالى أولا. والحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي. فهي والله فضل الله سبحانه وتعالى. أبى أذكر قصتي في هذا المجال. أول حاجة لما قررت إني أدخل مجال الإبداع أو مجال الابتكار كان في عندي هاجس. ليش أبغى أدخل هذا المجال؟ ليش أبغى أكون مغترب؟ ليش أبغى أكون مبدع؟ ليش أبغى أكون متألق؟ ليش أبغى أكون شخص يعني يعتلي المنابر ويتكلم وينشر الأفكار الإيجابية؟ ليش هذا الشيء؟ بعد جهد وبعد تفكير وبعد معاناة فكرية كبيرة انعزلت كثير عن الناس وفكرت كثير. خلصت بأربع أشياء مهمة. إنه أي شخص في الحياة يبغى يدخل الإبداع وغير الإبداع لابد تكون عنده رسالة في الحياة. إيش رسالتي في الحياة؟ أنا إيش أبغى في الحياة؟ ما هي رسالتي في الحياة؟ من أنا؟ ماذا أريد في هذه الحياة؟ ما هي البصمة اللي أبغى أن أضعها في هذا المجتمع؟ كيف أريد أن أتميز؟ بعدها لما عرفت لي رسالة وكتبت لي رسالة إلى الآن عندي الرسالة عندي في البيت كل يوم أقرأها، كتبها من سنين. حياتي لها غاية وأسعى في تطور نفسي وتطور الناس من حولي وأضع البصمات الإيجابية وأنا أصنع المجد وأنا أصنع مجد تتحدث عنه الأمم. كنت في لقاء الجامعة كان معي وكيل الجامعة في جدة فقال لي يا باشمهندس، وهو ماسك يدي قال يا باشمهندس جهز نفسك تمسك مكاني وكيل جامعة، أنت مكانك هنا. قلت لا يا دكتور هذا مو مكان، وقف. قال ليش؟ وترفع سقف الطموح يا دكتور، هذا الوكلاء، أنا لن أرضى إلا في مجلس الوزراء وهناك مكانك. طالع قال والله لو وصلت تعال بس ابشر بالخير. فلذلك اللي بقوله لابد كل شخص يكون عنده هدف في الحياة. ماذا تريد أن تكون؟ ليش أنت تبغى تكون؟ ومن هذه الأمور المهمة لابد أن تدخل في قائمة الأحلام. والحلم بفلوس ولا ببلاش؟ بلاش. نقول احلم ثم احلم ثم احلم. قائمة الأحلام سويت تمرين اسمه قائمة الأحلام، تمرين جميل جدا. مسكت ورقة وقلم مجموعة واشتغلت بالعصف الذهني وقعدت أكتب كل الأحلام اللي بسويها، كل شيء، حتى امتلاك يخت في البحر، كل حاجة أبغى أسويها كتبتها. وأحلم وأكتب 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 وأكتب، والله يمكن فوق 6 إلى 7 إلى 8 صفحات A4 كلها قائمة أحلام. أخذت الأحلام هذه وخليتها على جنب. بفضل الله 70 إلى 80% منها تحقق. 70 إلى 80% والله إني كنت أجي في مرحلات إني أنعزل عن الناس، لكني كنت أعرف الألم اللي يعيشه الشخص الآن هو متعة. والآن أصبح إني الحمد لله أفتخر إن عندي أصحاب. قضية الأصحاب مهمة جدا. أنا في جدة متواجد من عام 2003 وأنا في جدة. الآن إحنا 2016. عدد أصحابي في جدة 4 اللي أقضي معهم الوقت وأطلع معهم وأتمشى معهم وأروح معهم وأجي معهم. الباقيين ممتاز فيه أصحاب، لكن هذول 4 مختارهم بعناية.
كلامهم كلام إيجابي، جلوس معهم جلوس إيجابي تشجيعي، الكلام معهم أصحاب همم عالية. لذلك بعد ما عرفت من أنا ورسالتي في الحياة وحطيت قائمة الأحلام، بديت أشتغل على الأهداف، وأضع لي أهداف وأسعى في تحقيق هذه الأهداف وكتابة هذه الأهداف، وتحقق الحمد لله الشيء الكثير. مريت في 3 مراحل رئيسية في الرحلة هذه. مريت في مرحلة الابتكار، قطعت فيها شوط. بعدين دخلت في مرحلة التطوير، جبت شيء بعد تطور. بعدين دخلت في مرحلة البحث العلمي، ونافست للأمانة. والله توفيق الله سبحانه، نبرأ من أي شيء، فما نحن فيه من فضل الله. وأخذت جوائز في البحث العلمي، بل صرت أكتب بيبرز في جورنال بيبرز وسنجل أوثر فيها بعد، يعني باحث واحد في أبحاث علمية محكمة. واللي يعرف الاي اس اي نشرت فيها واحدة بيبر سنجل أوثر. كل هذه كنت أتعلم فيها من الأصحاب. كنت أحكي الدكتور محمد الشيعري لما نجي على قضية البحث العلمي راح أذكر المثال، كنت أحكي عن المثال هذا. مريت في 3 أشياء، دخلت في الابتكار، بعدين دخلت في التطوير، بعدين دخلت في البحث العلمي. وكل مجال الحمد لله كتب الله لنا فيه التيسير، فهو فضل الله سبحانه وما لنا فيه أي حول. أول شيء دخلت فيه الابتكار العلمي. أول جهاز سويته كان جهاز سويته عام 2006 أو 2005 تقريبا، التحكم بموقف السيارات بالإلكترونيات. ما كنت أعرف الإلكترونيات، ولا كنت أعرف كيف الإلكترونيات هذه تشتغل. أخذت دورة، أول دورة، ثاني دورة، ثالث دورة. أخذت في هذه الدورة تقريبا 10 دورات بس فقط في الإلكترونيات فقط، عشان أسوي الجهاز. سويت الجهاز، كان جهاز بدائي جدا. جلست مع الدكتور في الإلكترونيات، فقام يعلمني يقول لي لا بدل هذه سوي هذه، بدل هذه اعمل هذه. وهنا تأتي قضية مشاركة الآخرين الأفكار، ولا بد أن تستعين بالآخرين بعد الاستعانة بالله سبحانه وتعالى. فسويت الجهاز. جهاز كان عبارة عن التحكم موقف السيارة. الجهاز سجل في عدة جهات وعرض في عدة أمور معينة. ثم انتقلت في جهازين معينة، واحد كان له علاقة بالصواريخ بحكم دراستي في هندسة الطيران، وواحد ثاني له علاقة في تشفير المعلومات وما أذكرها الآن. في الطيران الحمد لله كنا من ضمن أول من صنع وصمم طائرة سعودية مأهولة براكبين باستخدام ألياف الكربون، اللي الآن الخطوط السعودية احتفلت بوصول الدريم لاين، الطائرة الأخيرة أو الدريم لاين اللي وصلنا كاملة 100% بألياف الكربون. احنا استخدمنا في المشروع حقنا في البحث العلمي تصنيع هذه الطائرة بألياف الكربون، وكان كل التركيب يدوي. كنا في المعمل نشتغل في هذا الأمر. الأمر الثاني والمهم، دخلنا في مجال الدعم النفسي للصحة في وزارة الصحة. قدمت لهم جهاز يحل محل الخبير، ويسمونه الاكسبرت سيستم، النظام الخبير. هذا الجهاز يحل محل الدكتور النفساني أو يحل محل الدكتور الصحي. لو عندي دكتور خبير وخبير في الصحة النفسية، خبير جدا في الصحة النفسية، ومات هذا الدكتور، الخبرة هذه اللي معاه راحت. من ورث هذه الخبرة؟ لذلك صممنا جهاز، برنامج معين ينقل الخبرة هذه عبر الجهاز ويحل محل الخبير، فيسمح كأن الدكتور معك موجود، وموجود له أمثلة. والجهاز الحمد لله سلم لوزارة الصحة في الخدمة الاجتماعية، في الخدمة الاجتماعية للصحة النفسية، وجاري التطبيق عليها الآن اللي هو يخرج المخرج النهائي. في مرحلة التطوير الهلال الأحمر السعودي كان يعاني من قضية معينة اللي هي الإحصاءات. الإحصائيات ما كانت تجي، الإحصائيات الحوادث، الإحصائيات الحالات الصعبة في الحرم المكي ما كانت مباشرة، فصممنا لهم نظام دعم الإحصاء الإلكتروني الهلال الأحمر موجود. هذا حطيت الموقع موجود في موقعهم. هذا النظام مباشر للأمانة والمعلومية. ما نتكلم هنا بحكم نحن الأفضل، لا والله، أنا مؤمن أن الجميع هم أفضل، والجميع هم أصحاب الهمم، والجميع هم أصحاب الإبداع، لكن هذه نماذج فقط. الهلال الأحمر جاب شركة اسمها ماكنزي خاصة بالتطوير، أخذت مبلغ معين عشان تعالج مشكلة. المشروع هذا
كنت الامير فيصل بن عبد الله بن عبد العزيز رئيس الهلال الاحمر السعودي. تم طرح فكره المشروع وتصميم المشروع وعمل التجربه الاوليه للمشروع في كم؟ في 5 ساعات. كان التاريخ 4/9/1436 في رمضان، في 4 ساعات. لان الهلال الاحمر الامير كان يحتاج الاحصائيات، موجود على موقع الهلال الاحمر السعودي التفاصيل كامله. طورنا نظام سميناه نظام تشفير المعلومات، ارسال واستقبال المعلومات المشفره. يرسل الشخص ويستقبل المعلومات مشفره. طورنا هذا النظام كثير، استخدمنا تشفير المعلومات كثير، وبعدين وقفت هذا الامر لدواعي ثانيه معينه، وقفت الامر هذا. لكنه موجود، لكن وقف الامر هذا لدواعي ثانيه معينه. كنت في معرض التجارب فجاء الامير فيصل بن عبد الله، ذيك الايام كان ماسك الاستخبارات، فكان لابس نظارات، وقال لي هذا ايش الجهاز؟ قلت له تشفير معلومات. قال كيف تشفير معلومات؟ قعدت اشرح له كامل فكره كامله. قال ليش تخصصك؟ قلت تخصصي الطيران. قال لي الطيران ترى ممتاز، والتشفير خلنا نحن. قلت واحنا اهل طال عمرك، احنا اهل التشفير. قال بارك الله فيك، نحتاج هذا البرنامج. وسلمتهم البرنامج بالكود كامل لهم. والله ان هذا حصل في مع الامير فيصل بن عبد الله، وبعدين مسك التعليم والتربيه والتنقل. في مجال البحث العلمي قدمت العديد من الابحاث العلميه، واخرها كان في كندا في شهر 10 بعد رمضان، واخذنا جائزه الحمد لله افضل بحث علمي. وعلى 35 دوله منافسه في هذا الامر. كان البحث يتكلم عن كيف استطيع اني اخلي مدينه كامله في اقل من نص ساعه. كان هذا البحث يتكلم عن هذه الامور، كيف استطيع ان اخلي محافظه شروع في اقل من نص ساعه. استخدمنا فيه التقنيات والمحاكاه، واخذ الحمد لله جائزه افضل بحث علمي لعام 2015. قدمنا العديد من الابحاث العلميه في هذا المجال. جائزه البحث العلمي، وهذا يمكن الصوره موجوده في الابحاث العلميه. اللي ابغى اقوله من هذا الامر انه الابداع ما هو فقط في تصنيع جهاز، ومو الابداع فقط في والله بحث معين. الابداع في متناول الجميع، وفي متناول اي شخص في هذا الامر. وما اتشرف فيها الحمد لله وافخر واعتبره وسام شرف وفخر اني شاركت في المهمه الوطنيه اعاده الامن. فارسلت مقترح لوزاره الدفاع للمهمه الوطنيه اعاده الامن، وتبنت وزاره الدفاع هذا الامر. والان انا متفرغ من الجامعه لهذه المهمه فقط، منتدب من الجامعه مع وزاره الدفاع لهذه المهمه فقط في المهمه الوطنيه اعاده الامن. فقدمنا لهم مشروع متكامل في هذا الامر لاعاده الامن. فالان نحن معه متفرغ من الجامعه في هذا الامر. لو نلاحظ التنقل، تصنيع جهاز، بحث علمي، تصميم شيء في نفس الهندسه في الصحيه او في النفسيه، الدخول في امور ثانيه ما هي في مجال الاختصاص، لكن هذه تاتي من حرص لمنفعه، وخير الناس انفعهم للناس. لكن كيف ابدا؟ كيف ابدا هذه الامور؟ هذه الامور كيف تتم؟ باختصار، في الشرائح الجميله الرائعه، باختصار جدا. اول حاجه لابد ان توثق الافكار. اي فكره تجي في بالك، اي فكره، لو فكره بسيطه جدا، لو فكره انت تشوف ان هذه الفكره ما هي ذات قيمه، احنا نقول لك وثقها. كيف توثقها؟ من تجربتي الشخصيه، في بعض المؤسسات تاخذ فتره كثيره عشان تاخذ الشهاده والتوثيق. عندنا كمثال، انا هنا حطيتها كمثال، قد يكون الافضل وقد يكون فيه الافضل، لكن انا اجد ان هذا اللي مناسب معي. عندنا في جامعه الملك عبد العزيز في نظام يسمونه نظام فكره. انا بالنسبه لي هذا النظام مسويه زي المستودع. مجرد ما اجلس تجيني فكره ادخل على هذا الموقع، يفتح معي الصفحه، اسجل الفكره هذه واسوي انهاء. اذا سويت انهاء اعطاني رقم، معناها الفكره الان ايش؟ حميت وسجلت.
تحميك الجامعة، لكن حماية مؤقتة. يصير الجهد الثاني عليك أنت تبدأ تطور هذه الفكرة وتسجلها في البراءة. لذلك مجرد ما تجيك أي فكرة بحث علمي، فكرة مؤتمر، فكرة لقاء، فكرة ابتكار، فكرة إنجاز، وليس بالضرورة تكون أنت يعني اللي تنفذها، مجرد الفكرة تجيك نقول لك وثق الفكرة. حاضنة الأفكار أو مكان تنفيذ الأفكار، أنا أشوف هذا الموقع ممتاز جدا. يتبع لجامعة الملك عبد العزيز، تسجل الفكرة، تأخذ عليها رقم وتاريخ، وهذا مرجعك القانوني خلها معك. بعدين ابدأ ناقش الآخرين، عشان لا تأخذ في قضية ياما أخذت مننا أفكار وياما راحت أفكار وابتكارات وسجلت بأسماء ثانية، كنا قبل ما نسجل نروح ننشر الكلام، لكن نقول وثق أفكارك ثم بعدين روح شارك الآخرين. الأمر الثاني والمهم أنقل مهارة مهمة يسمونها مهارة كيف تعمل الأشياء. مهارة كيف تعمل الأشياء لابد أنظر حولي كيف الأمور تشتغل. اللمبة هذه كيف تشتغل، الليزر هذا كيف يعمل، الأشياء هذه كيف تشتغل، كل حاجة حولي لابد أني أنا أتقن مهارة كيف هذه الأمور تعمل. في مواقع كثيرة الآن، النت أصبح كل شيء فيه متوفر. في موقع اسمه هاو إت وركس، كيف تعمل. هذا الموقع فيه كل شيء، الليزر كيف يشتغل، اللمبات كيف تشتغل، الإلكترونيات كيف تعمل. هذا الموقع من المواقع العلمية المهمة. أي فكرة في بالك تبغى تعرف عنها تدخل على هذا الموقع. أول مرحلة تسجل الأفكار، المرحلة الثانية تشوف الأشياء كيف تعمل، وهذا مثال موقع اسمه هاو إت وركس، كيف تعمل الأشياء، يوفر لك منصة كيف الأشياء تشتغل حولك. ما يمنع أنك تطالع الريموت هذا كيف يشتغل والأشياء هذه كيف تشتغل، وثم تطرح بعدين أفكارك التطويرية لعلاج هذه الأمور. الأمر الثالث المهم جدا، في طريقة أنا استخدمها اسمها الديماك، وهذه طريقة تدرس في الجودة، للمتخصصين في الجودة يدرسون هذه الأشياء، اللي هي عبارة بسيطة. تعرف المشكلة اللي أنت تبغى تحلها وتسوي كيف تقيسها وكيف تطورها وكيف تسوي لها كنترول. حذكر لها مثال بسيط معين. الطريقة هذه طريقة مهمة جدا. الحين أبغى أفكر بفكرة معينة، لابد أن تكون في مشكلة. أبدأ أعرف هذه المشكلة، بعد ما أعرف هذه المشكلة أبدأ كيف أقيس المشكلة، كيف أبدأ قياس المشكلة. بعد ما أدخل في القياس وأشخص المشكلة تحت المجهر، أحط أفكار تطويرية، أبدأ أطور الأفكار، ثم بعدين أتابع نمو هذا الأمر. حذكر منها مثال الدي ام أو الديماك. هذه طريقة مهمة جدا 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 لأي مجال تنفع في البحث العلمي، تنفع في الابتكار، تنفع في التطوير، تنفع في تطوير المنظمات، تنفع في أي مجال، وهي طريقة علمية موثقة وأنا شخصيا أتبع هذا الأمر. الأمر الثاني المهم، هذا تكنيك لعالم اسمه إيشيكاوا. هذا عالم ياباني طلع تكنيك معين أو طريقة معينة اللي هي يسمونها الكوز اند افكت دايجرام، السبب والمسببات او التاثير الشكل. كيف يعمل هذا الشيء؟ ويسمونها التسميه الثانيه يسمونها فيش بول دايجرام، اللي هو عظم السمك او مجسم عظم السمك، شيء زي كذا. بكل بساطه راس السمكه تسجل المشكله اللي عندنا. احنا نبغى نحل المشكله الان جميعا في هذه القاعه، عدم وجود اضاءه كافيه. مثلا اسجل عند راس السمكه عدم وجود اضاءه كافيه. الافرع الزرقاء اللي فوق هذه اذكر الاسباب اللي خلت عدم وجود الاضاءه. ممكن ما في تمديد كهرباء، ممكن التوصيلات ما هي موصله. ابدا احط الاربع الاسباب او الخمسه، بعدين تحت كل سبب ابدا افصل فيه اكثر. ليش عدم التمديد؟ ابدا اذكر 1 2 3. اذا اتقنت هذه المهاره انت الحين كانك جبت المشكله حطيتها تحت المجهر، قاعد تشخص هذا الامر حتى تطلع بحل. عاده يسوون هذا الامر اما فرد وينصح بالجماعه، يعني 5 6 اشخاص نجلس على بعض نعالج قضيه معينه. مثلا
قضيه على سبيل المثال نبغى نحلها قضيه خريجين الالتحاق في سوق عمل مثلا. ابدا استخدم التقنيه هذه، احط المشكله في عند الراس وابدا اضع الاسباب واضع المسببات وابدا احل. الان انت تشخص، بعد ما تشخص تطلع لك الحلول وتبدا تضع الافكار التطويريه والتطوير في هذا الامر. امر ثاني مهم جدا يسمونه هذا هاوس اوف كواليتي. هذا هاوس اوف كواليتي من الامور المهمه، بيت الجوده يعني او شيء زي كذا يسمونه. هذا ايش يجمع؟ هذه الطريقه هذه تحط كل الافكار اللي عندك وكل الامور اللي عندك وكل المواصفات اللي عندك في هذا البيت باسلوب معين بحسابات معينه، تطلع بنتائج تطلع بتوسعات. اللي ابغى اوصل اقوله من هذا الكلام، هذه المعلومات متاحه في النت وليست حكر لاحد، متاحه للجميع. هذه المعلومات مجرد دخول على هذا الامر واستخدام بس اداه من هذه الادوات راح تحدث فرق كثير جدا جدا. والامر الاخير المهم جدا جدا جدا، لابد ان تستعين بالاخرين. لابد. انا شخص لست مهندس وعندي افكار في الكهرباء، هل انا اقول ما ينفع اكون مبتكر او ما ينفع اكون مبتكر؟ اروح لشخص متخصص اقول له انا عندي الفكره الفلانيه سوي لي اياها مجسم، يسوي لي اياها مجسم. اروح لشخص اقول له كيف اسجل الافكار؟ اللي ابغى اقوله استعانتك بالاخرين واستعانتك بمشاركه وتشارك الافكار الاخرين من الاسباب المهمه اللي تزيد وتوسع مدارك الفكر عند الشخص. في هذا اللقاء حبيت اني اضع رؤوس اقلام فقط، والمجال طويل جدا لكنه ممتع وحديث ذو شجون. اهم الامور اتقان بعض المهارات الرئيسيه زي مهاره تعريف المشكله والديباك مثل، او عظم السمكه اللي احنا نسميها ايشيكاوا، عالم ياباني. عظم السمكه هذا طلع في التقنيه بعد الحرب العالميه الثانيه. كان ينظر للمنتجات اليابانيه انها منتجات فقيره والجوده فيها متدنيه جدا. فجو رغم ضعف الامكانيات كيف يطلعون بحلول؟ استخدموا ادوات كثيره من ضمنها هذه الاداه. وعالم اسمه ايشيكاوا من اليابان. في نهايه هذا اللقاء او في نهايه هذه الساعه الجميله اللي قضيتها معكم، نلخص الكلام ان الابداع في متناول الجميع، والابتكار في متناول الجميع، والهمم هي همم متاحه للجميع. وجودكم في هذا المكان واللقاء مثل هذه الامور بحد ذاته والله هو ابداع. ان نلتقي مع بعض ونتبادل معرفه ونتبادل علم ونتبادل مهاره ونتبادل تقنيه، هذا بحد ذاته ابداع. سعدت جدا ان اقف امامكم، وسعدت اكثر ان اتحدث امام هذه العقول الراقيه، وسعدت جدا ان اكون معكم في هذا اليوم في المحافظه الجميله العزيزه على القلب. اسعد بالتواصل معكم. هذا رقم جوال والايميل متاح 24 ساعه ليل نهار، اي وقت هذا الجوال وهذا الايميل. اي سؤال اي استفسار المجال مجالكم وانا ابنكم واسعد بهذا الامر. طيب شاكرين يعني هذا اللقاء الممتع والجميل، وفخورين ايضا يعني بشوفك ونسمع الله يسعدك. حاجات يعني القلب والعقل. العالم العربي المصري احمد سعود جده ثانيه التكنولوجي كيمياء ابتدائيه يعني هو في احد دكتور السوري. انت كنت في مصر مقدم في جامعه الصيعري وكذا، وكنت في المعمل، وانا بالمناسبه زرت يعني معمل وغرفته يعني من باب الفضول العلمي ما شاء الله. وبعدين بعد البكالوريوس خلاص مشى على الى ذلك يعني حتى انتهى الى جائزه
جانب افكار، الى جانب الوسط والمحيط العلمي حول يعني بس هذا تنورنا بحاجه يعني. ممتاز، يسعدنا دكتور. المعمل انا كان عندي معملين، معمل فعلي يعني فيه ادوات بشتغل فيه، كان في كليه الهندسه. المعمل الثاني معمل شخصي كان بشر. الجامعه جامعه الملك عبد العزيز قبل 5 أو 4 سنوات استضافت دكتور. جامعه الدكتور هذا كان من دوله الهند، ماخذ هو استاذ دكتور، ماخذ افضل عالم على مستوى دوله الهند في الهندسه الكهربائيه اسمه سري راما كومار. الدكتور هذا 4 مستويات على التوالي، 4 سنين على التوالي هو ياخذ افضل عالم في الهندسه الكهربائيه على دوله الهند، مش كيرما ولا على الدوله كامله. استضافت الجامعه كاستاذ كرسي عندنا في الطاقه الكهربائيه، ومصادفه مكتبه جاب جنب مكتبي. مصادفه اسال مين الشخص هذا، قعدت اتكلم معه، لقيت الرجل نابع. والله اني ادخل عند الدكتور في موضوع، انزل المدارك هذه متغيره تماما. بعدها امن انه هذا معمل لا يمكن اني اترك هذا الرجل. الى درجه ان هذا الرجل كنت ابغى اقول له ما ابغى اكتب بحث علمي البيبر هذه، لا، ابغاك تسمع فيني كيف احكم البيبر هذا، كيف احكم اقول هذه جورنال بيبر ولا هذه كونفرنس ولا هذه. كان من الابستراكت من ملخص البحث يقول لي هذه البيبر تنفع جورنال ولا لا، وكنت احكم الابحاث الكهربائيه ما هي في التخصص. لذلك موافقه الناس العلماء ومجالسه الافكار ومجالسه الناس الصالحين، يقول السباعي رحمه الله لا يمنع الا بثلاث: مطالعه كتب المفكرين، واليقظه لتجارب الاخرين، ومجالسه العلماء. انا بالنسبه لي كان هذا عالم انا افتخر اني جالس معه الى الان، وانا بالشرك خليته يروح عندنا وياخذ البل يشرب حليب البل النار وطلعناه بر صار يقول على خشم ويمشي تغير شوي. لكن الرجل ما شاء الله تبارك الله عالم، هذا استفدت منه في مسار البحث العلمي، استفدت منه كثير. المعمل كان عندنا معمل في الهندسه متاح لجميع الطلاب، كنت ادخل في هذا المعمل اعمل بعض التجارب، وكانوا الدكاتره داعمين في هذا كان حقيقه نحتاج معاه ونحتاج هذا الامر لان يبحث في معمل معين. اشكر طبعا دكتور على السؤال. شرف لي. بالنسبه للهلال الاحمر انا مسجل معه متطوع. الهلال الاحمر مسجل متطوع. مصادفه الهلال الاحمر كان عندهم مشكله اللي هي الاحصائيه الالكترونيه. ما هم عارفين كيف يوصلون على احصائيه الكترونيه دقيقه للحالات في الحرم المكي مباشره. في الحرم المكي النظام في الحرم المكي في وقت الحج والعمره يعتبر هو يعني يعتبر الدوله بالنسبه له. النظام الاحصائي الحالي ايش كان يعمل؟ يجمعون كل الاحصائيات في اخر الليل يدرسونها، اليوم الثاني يرسلون التقرير. كان الامير يقول لا، يقول انا ابغى هذه المعلومات مباشره. لما ارفع السماعه اقول كم حاله في الحرم، يقول لي في 4 سقوط، 3 جرح في القدم، يعطيني حاله مباشره. لان هذه المشكله. ما دمنا عليهم في جلسه طبقنا هي التقنيات، طبقنا العظمه هذه. جلسنا 4-5 اشخاص. سوينا التحليل وطلعنا بالحل. لما نفذنا الحل وعرضناه عند الامير استخدمنا شيء يسمونه جوجل شيت. استخدمنا تقنيه معينه. الامير قال نشتري هذا الامر. قلت هذا سويناه فري وخدمه وفر. لذلك المبادره هي الامر. بالنسبه لوزاره الصحه كان عندهم قضيه في المؤتمر، كان عندهم مؤتمر نفسي كنت انا حاضر المؤتمر. وكانوا كلهم يدندنون حول الامر هذا انه كيف الخبره هذه حقت الخبراء او حق العلماء ان لو توفى هذا العالم او انتقل هذا العالم الخبره هذه تروح. كان هذا السؤال. كنت انا حاضر في المؤتمر زي كذا. وكانت عندي معلومه عن شيء يسمونه اكسبرت سيستم، النظام الخبير هذا. فقلت ليش ما يستفاد من هذا
نزلت الابحاث عليه عشان نشوف كيف الاليه، كيف يسوي الكود، يسوي البرمجه، وسوينا نموذج سلمناه وزاره الصحه الخدمه اللي هو الدعم النفسي. فلذلك تجي من باب المبادره مع الاشخاص. حقيقه والله كل ما نقدمه لا نرجو فيه والله مال، ولا نرجو والله فيه سمعه، ولا نرجو فيه خدمه وطن وخدمه مجتمع، ونخدم فيه قبل هذا كله الدين. فنحن والله ما احنا هنا لعمارة الارض وعبادة الله سبحانه وتعالى وخدمة الدين. فمن هذا الامور نخدم ديننا ونخدم الوطن ونخدم المجتمع. ان شاء الله جاوبت. الله يسلمك. الشباب في اسئله؟ معلش الشباب. لا شوف كلامك سليم. الامانه من تجربتي في الميدان الدوله الابداع في هذا الامر. جهاز التشفير ليش تحكم عليه انه يطلع في الجهات العامه؟ لانه جانب امني، كلها جانب امني له ابعاد امنيه كثير. ففي امن مهم جدا يعني لا يفرط في الامن، لكن يجي دورك انت كمخترع لما تيجي تقدم هذه الاجهزه تدعمها للجهات المعنيه في الدوله لتقوي فيها الانظمه الامنيه. الدوله تدعم اي جهاز حتى لو كان تعدى الخطوط الحمراء عبر القنوات الرئيسيه، عبر القنوات الرسميه الدوله تدعم. لنا تجارب حقيقه فيها كثير واقع. لما سويت قلب الصاروخ في ايام ما درسنا وسويت نموذج قلب الصاروخ، والله تمنيت المصالح الحربيه في الرياض في الخارج، ودعوا الامر هذا والشهاده موجوده والخطاب موجود. لما بادرنا لمشروع اعاده الامن اعطيناهم مشروع يعني يخدم العمليات العسكريه بالاصح، دعم الدوله الامر هذا واخذت باليد وتمنت الامر هذا. لكن تاتي عبر القنوات الواضحه، عبر القنوات الرسميه، عبر القنوات الحكوميه، من التلفزيون من الابواب المباشره تجد الدعم. وفي الجانب الامني مهم جدا الجانب الامني. ان شاء الله جاوبتك بس. الشباب باقي شيء؟ تفضل. أصعب مشكلة واجهتك يا دكتور؟ معلش ارفع صوتك شوي. أصعب مشكلة واجهتك كيف تعاملت معها؟ طيب اصعب مشكله واجهتني انا اقول لك، اصعب مشكله واجهتني في حياتي كلها التحويل. للامانه وما شوف انا في الاختراعات من 2006 وتحطمت، ما اقول لك ما تحطمت، وتجد اللي يستهزئ وجد اللي يضحك لكن هذا كان كله في كفه. التحطيم اللي انا حصلت عليه شخصيا كان تقريبا قبل بعد ما جيت بالمؤتمر حق كندا، وجيت بالجائزه فرحان واخذ جائزه افضل بحث علمي على 35 دوله، والجائزه مكتوب جائزه افضل بحث علمي ضمن 35 دوله وشاركت في كندا في المؤتمر. قابلني واحد قال لي بالله عليك تبغى تقنعني، تبغى تبرمجني في عقلي ان انت الان احسن من امريكا، ان انت الان احسن من اليابان، ان انت الان احسن من مدري ايش. قلت ايش اللي يمنع يا اخي؟ ارجع للتاريخ، مو هو انا اللي اقول، روح شوف التاريخ، شوف العرب ماذا قدموا، ما نقول شيء. فالتحطيم اصعب المشاكل اللي كنا نواجهها. لذلك عشان كذا قلنا الاتفاقيات في البدايه
اصواتكم. اذا القلب ما يتحمل التحطيم ما يمشي الواحد. انا والله تحطمت كثير والله. في شهر 10 يشهد علي الله، يا سمعت كلام من واحد يعني عزيز، والله اخذت اجازه اسبوع من العمل، اسبوع من هول الكلام اللي سمعته. انت وين والبحث وين؟ انت ايش سويت والبحث ايش؟ وجيبنا البيبر اقراه، جبنا البيبر يبغى يطلع فيها خطا، قال لي جيب الشهاده، قلنا هذه الشهاده، جيب الجهاز هذا الجهاز، وانت ما هو انت. التحطيم هذه المشاكل. لذلك عشان كذا عرضنا في البدايه، اذا تبغى تدخل هذا العالم النجاح وعالم التميز وعالم الابداع، لازم تكون واثق من النفس، ما يهزك يعني كلام الاخرين. ومن يتهيأ بصعود الجبال يعيش من الذهب بين الحفر. لذلك عشان كذا قلنا في الاتفاقيات تكون الشخص واثق من النفس. اصعب مشكله واجهناها كانت التحطيم هذه كانت من المشاكل الرئيسيه، لكن الحمد لله ما اثرت ولن تؤثر باذن الله تعالى. تفضلوا حد من الشباب. دكتور علي تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. انتهت أسئلة الشباب. أنا حقيقة يعني حرج جدا، يعني لا أجد من العبارات عبارات الشكر والتقدير والامتنان لأخي الأخ سعود ما أوفيه إياه. فحسبي وحسبكم أن نقول له بما يكافئ به وأعظم ما يكافئ به المكافأة، جزاك الله خيرا. ساعة أحسب أنها من أعظم الساعات التي عشتها في حياتي. ساعة لم يحدثنا فيها عن نظريات ومقالات وأقوال، إنما حدثنا عن تجربة شخصية. أنا حقيقة كما أهني وأشكر على هذه المبادرة، فهو ابن بار لشروره، حمل الاسم وكان المسمى بالفعل، فأشكر له مرة أخرى بره بشروره، وأشكر له محبته لكم وحياته لكم ومعكم. أشكر حقيقة يعني هذه الفكرة وصاحبها غير موجود الآن، سعادة الدكتور محمد، أن أردنا في حياتنا مثل سعود. أشكر هذه المبادرة. كنا قبل الأمس وفي صعود للقمة مع الأخ سعود الزمان، والآن نرى قمة أخرى، نرى قمة واقعة أمامنا. هو لا يحب المدح، وحينما يتحدث لا يتحدث عن مجد شخصي كما يقال، إنما يتحدث عن همة وقمة صنعت نفسها بنفسها. ترجو أن يكون من الشباب مثل الطالب الذي اتصل عليه وعمره 9 سنوات وهو الآن صاحب براءة اختراع. أتمنى أن تكون هذه القصة مع إخواننا المعلمين في التحفيز، إخواننا معلمين المستقبل في التحفيز والتشجيع للأبناء الطلاب، فلديهم الكثير. هذا كان عنده خشبة على كفرات وصار مختلف، فهي يعني قصة في التحفيز يكفينا فقط. أنا شخصيا كتربوي يكفيني هذه القصة في التحفيز. جزاك الله خير يا أخ سعود، وشكرا لكم على الحضور، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وكلنا باسم لا أقول فرع الجامعة بشرورة بجامعة نجران، إنما باسم شرورة وبكل نسمة في شرورة أتقدم لك بالشكر، وعلى على التعب والسفر البائن عليك وأثناء حديثك، لكنك أثرتنا بهذه الساعة التي كما أسلفت هي ساعة ثمينة غالية جدا في حياتي أنا شخصيا، وأتوقع أنها في حياة كثير من الشباب. إخوانك في الملتقى يودون أن تذكرهم دائما، فهذا درع تذكاري بهذه المناسبة. أشكركم والله، إني استمتعت معكم كثير وتعلمت منكم
كنت صوابا خلال هذا اللقاء كان التوفيق من الله وحده، لو كنت غير ذلك كان من نفسي والشيطان، واستودعكم الله والسلام عليكم. ساعة على جوال على شاشة. أجل 67. فوق بعد 90. فوق ال 100 فوق ال 150 110. وايد العبثان استاذ. لا دراسات استاذ. إذا ودكم بصورة جماعية سهل على كرت شحن. 120. قروان الصيعري تفضل. 120. ايضا باقي ساعة الثالث والاخير على كرت شحن. مهندس سعود اختار رقم ايضا 90. 90. فوق ال 100 فوق ال 150 90 اللي هناك. ما شاء الله 90. 115. 115. في الختام نشكر المهندس سعود الصيعري على هذه المشاركة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في المناسبات القادمة على خير. إلى ذلك الوقت نستودعكم الله. نعم، تذكروا أن هناك فعالية مسائية للدكتور جبران سحاني. نعم نعم. نستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصورة الثانية دكتور علي، صورة ثانية جماعية من الوراء. عمار لا يا ولد انت اللي منين؟ لا انت الشراب ساكت هنا قلت يا عاده يا رجال قلت تبكس ولا عاد لا هنا ولا اساسي بعد ان شاء الله بس لا وهذا خلاص خلاص يا كيف الحال؟